عسلامة البنات. اليوم حبيت نعمل لكم فيديو فيها ان لوك كاجال شويه ان بو اغاب هكا، حسيلو حلو على الاخر. انا جي فريمون بيان ايمي وان شاء الله تعجبكم الفيديو. دونك اول حاجه جيت نخدم حواجبي. دونك الفيديو سافا اتر تري فاسيل بالحق، ركزوا شويه تفهموا بالحق سي تري فاسيل. دونك الحواجب نتاعي خديت ان بانسو بيزوتي، دونك يبدا معوج هكا، ونجي باش ناخذ الديب برو نتاع اناستازيا. بيان سور فما البوماد زاده الاخرى نتاع ريميل تحفونا على الاخر. دونك سي فولي اسيي سي ان دوب ديجا زوز كيف بالحق. انا جي تيستي لي دو وزوز محليهم. دونك نجي جو تخاس جوست باش نغمق البارتي التيرانيه نتاع الحاجب نتاعي. انا ديما ما نغمقش القدامي نتاع الحاجب، وديما جيسي باش اني ما نعملش حاجه كاري في القدامي نتاع الحاجب. اخيب حاجه في الحاجب كي يبدا كاري بالحق مخيبه على الاخر. دونك فوايي كو جوست نغمق وباش نجي في الراس نتاع الحاجب نتاعي ونعمل ان تري جوست ملوطه باش يكون فريمون كل شيء مستوي وكهو. دونك نجي نهبط لي بوال من اللوطه، من الفوق نهبطهم من اللوطه، ونجي جو تراس اون ليني ونرسم الحاجب نتاعي بالفورم اللي نحب عليها. انا جيساي توجور باش نتبع على فورم ناتوريل نتاع الحاجب نتاعي. ensuite خديت انتي سيرن اللي هو لاركونسيل. باغ كونطخ انا ما عجبنيش حتى طرف، دونك وقت اللي شريته قلت جو في بيان ايمي ما عجبنيش حتى طرف. ونجي كيف ناخذ ان بانسو بيزوتي باردون، ونجي نرسم الحاجب نتاعي اما من البرا. تو سامبلومون الفازه هذه تخلي الحاجب نتاعك يظهر اكثر. بيان سور اذا ما عندك حتى بروبليم مع الحاجب نتاعك، معناتها ما عندك علاش تزيدوا البوماد من تالي، ما غير ما جوست اعمل لونتي سيرن. ensuite جيت خديت كريون نوار وحطيت شويه كيف ما تراو فيه في الفيديو. il est bien crémeux الكريون ويشد على الاخر، محليه على الاخر. بيان سور فما نتفكر جربت مره ان كريون كريستيان لي نوار طياره زاده، ولا تنجم تعمل كريون نوار اللي تعمل بيه كل يوم، معناتها جوست حاجتك بحاجه نوار باز نوار. ensuite جيت خديت فار بوبيير نوار من الباليت سليك. نكتب لكم كل شيء في الانفورماسيون نتاع اللوطه، في البار دانفو اللوطه نكتب لكم كل شيء. ومن بعد خديت كيف من الباليت سليك خديت لي دو كولور اللي باش نعمل بيهم الاستومباج. دونك جي اسيي باش نوريكم من قريب على الاخر. جوست فوالا فوايي جوست عملت استومباج، واشاك فوا نزيد اكحل وجيستومب. جوست لازم ديما الاستومباج اهم حاجه، خاطر هي الحاجه اللي باش تخلي المكياج نتاعك اوموجين. دونك عملت لا ميم شوز في العينين الزوز. ensuite bien sûr خديت شويه انتي سيرن اللي نفسه اللي عملته في حواجبي، وجيت رسمت البوبيير. دونك ما رسمتش الفوقاني نتاع البوبيير، رسمت البوبيير بالانتي سيرن. وهونيكا باش نجي نحط ان فار بوبيير برونز ياسر مزيان. دونك جوست باش نحطو في بلاصه الانتي سيرن. انا ما صورتش برشا الفازه هذيا باسكو ما عندها علاش تتصور الحكايه برشا، مي جوست حبيت نوريكم اكزاكتومون لو فار هكا شوي هاكا. بيان سور كل شيء نحطه لكم في اللوطه تلقاوه اللوطه. وجيت جوست حطيته هكا هاو، تعديت على ليتاب كوم فو لو فايي. ensuite جيت خديت الهيلثي ميكس نتاعي كالعاده نتاع بورجوا باش نجي نخدم لو تام نتاعي. وبيان سور عملت ان ايلاينر خشين على الاخر. ما وريتكمش ايلاينر على خاطر ديجا عملت عليه فيديو، وان شاء الله تو نحط لكم كيف في الفيديو. دونك من الاول حطيت
هكا بالبانسو هذيك اللي هي بانسو فيها دو تيب دو بوال، فيها زوز تيب نتاع شعر. ومن بعد جيت خدمت بالبانسو نتاع ريل تكنيكس الفيس برش. دونك فوالا جيت خدمت بها تو سامبلومون باش نزيد نخلي الفون دو تان يولي انكور بلوس ليس مع الوجه نتاعي. وكيف ما تراو بالحق يلي با كوفرون دو تو، هذاك اللي عاجبني فيه بالحق، محلاه على الاخر الفون دو تان هذا سي لو ميور عندي انا، اي سورتو سي الميور بور لو تيب دو بو نتاعي. اي انفان خديت لونتي سيرن نتاعي انكور اون فوا وباش نجي نعمل لونتي سيرن. راهو كي نورمالمون انا في الايامات العاديين ما نعملش اوتون دونتي سيرن، مي جو سوي اوبليجي على خاطر جي ان ماكياج تري فونسي. دونك اذا ما نعملش انتي سيرن برشا on va voir tous les défauts. دونك ديما كي تعملوا ان ماكياج تري فونسي ومتاع سواري راهو سي نورمال انكم تزيدوا تحطوا انتي سيرن اكثر من العاده، معناتها من غير ما تبداو تقولوا علاش وكيفاش. سي كوم سا il faut pour ne pas voir les défauts. D'ailleurs نعرفش si vous êtes le style à ne pas vous maquiller tous les jours. كي تعمل زاده لو ستيل هذاك في سواري ولا كي تزيد تغمق شويه في عينيك ومن بعد تخلي وجهك سون ريان تظهر على الاخر كل شيء. ensuite جيت حطيت شويه بودر اللي هي نتاع نيكس نو فلتر جو كروا اسمها. دونك بيان سور نجي نحط تحت في السيرن من الاول، علاش؟ على خاطر باش جو فيكس ديريكتومون لونتي سيرن. ensuite كالعاده باش نجي نعمل البرونزر نتاعي اللي هو البيرفكت ماتش نتاع كاتريس بالبانسو نتاع ريل تكنيكس. معناتها c'est le meilleur pinceau pour ce style de bronzer معناتها ياسر محلي. et enfin نجي ناخذ بانسو خشينه برشا، خشينه على الاخر سامحوني، ونجي جو في استومبي كالعاده. دونك جو في استومبي البودر والبرونزر. من بعديك باش نجي ناخذ البلوش نتاعي ou un fard un blush plutôt beige هكا شويه محلي على الاخر. انا حسيته محلي على الاخر نتاع المكياج هذيك حسيت. ومن بعد باش نجي ناخذ ان بانسو اللي هو يتسمى كابوكي، وباش نجي كالعاده جو في استومبي. ensuite باش نجي ناخذ الكريون نوار اللي استعملته من الاول وباش نحطه في الميكوز نتاعي اللي هو في الداخل نتاع العين نتاعي، و جو في اسايي باش اني نهبطه شويه على البوبيير انفيريور. او سامحوني مش بوبيير انفيريور، على عيني من اللوطه. بوبيير انفيريور هي اللي حطيت فيها الجود البرونز. وباش ناخذ بانسو وناخذ توا لي دو كولور نتاع سليك اللي خدمت بيهم ليستومباج الفوقاني، وباش نجي نحطهم من اللوطه زاده جو في استومبي زاده باش يظهر كانه افي فوندو هكا محلي على الاخر يبدا على العين. سورتو مع الكحول نيزيتي با باش انكم فو استومبي على الاخر خاطر سينون تظهر كاني عينك سا في ان ريغار دور، معناتها عينيك يبداو تخش عليك تكحر ولا كيفاش. سي لو ستيل دو ماكياج اللي يمشي على الاخر مع البنات اللي عندهم لي زيو بلو ياسر مزيان على الاخر، ولا لي زيو تري فونسي. ensuite جيت خديت الايلاينر نتاعي وعملت الغرقه الداخلانيه. كنت نحب مره نعمل لكم فيديو عليها كيفاش نعملها سبيسيالمون. دونك جوست عملت الغرقه الداخلانيه. سي فو فولي ما تنجموا ما تعملوش معناتها ميسالش، مي هو يزيد في ستيل على الاخر. بعديك باش ناخذ الهايلايتر نتاعي كالعاده، الهايلايتر نتاع لا باليت لوفلي. بانسو كالعاده الى ان افي ياسر محلاه تري تري ناتوريل بالحق. اشاك فوا نقول نفس الكلام واشاك فوا باش ننصحكم به. الهايلايتر الي مانيفيك معناتها.
Ensuite, باش نجي نعمل rouge à lèvres. Donc انا هذيك ce sont des échantillons نتاع الليبستيك نتاع فيس نتاع Urban Decay. Mais sinon تنجموا تلقاو dupe نتاعهم. فما essence normalement عندها presque la même couleur. فما ELF عندها presque la même couleur. انا juste حبيت نستعمل l'échantillon باش نشوف c'est quoi la couleur ou est-ce que ماشي مع المكياج. Sinon les filles, inchallah الفيديو هذه تكون عجبتكم. ما تنسيوش بربي de partager ou surtout d'aimer. Ou bien sûr vous pouvez me demander ce que vous voulez. Et puis je vous dis à très bientôt. Ou bisous bisous.